السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معي في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هنستكمل فيه مع بعض تكوين المربع الخاص بوحدتنا اللي شغلناها مع بعض في الفيديو السابق. شغلنا مع بعض الوحدة دي اللي هي طبعا بتشكل لي شكل وردة جميلة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. النهاردة عاوزين نشوف في حلقتنا النهاردة بإذن الله إزاي نقدر نكون مربع من الوردة دي، أو نشكل حواليها مربع نقدر نشبكه بعد كده ونكون منه مفرش سفرة ممتاز أو مفرش ترابيزة أنتريه. طبعا مربع او مستطيل زي ما انتوا حابين. انت تقدري تعملي الوحدات اللي انت حباها ونبتدي نشبكها. بردك في التشبيك ان شاء الله هيكون معانا فيديو تاني خاص بتشبيك الوحدة دي لوحدها. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. احنا طبعا اشتغلنا في البداية الخيط الخاص بالوردة كان بخيط اليس ديفا بلس، والخيط اللي هنشتغل بيه المربع هو خيط غزل المنجد زي ما احنا شايفين اللي هو بيكون باللون السكري. هجيب الخيط بتاعي هلفه حلقة على الهواء بالشكل ده، وهاجي هنا داخل اول سلسلة موجودة عندي في الفراغ. انا طبعا ده الخيط بتاعي اللي انا قفلت بيه الشغل بتاعي، مش محتاجاه دلوقتي. هدخل بس تحت اول سلسلة عندي وهسحب الخيط الجديد، هلف الخيط واقفله عقدة بداية وهقفله بالشكل دوت. هسحب الحلقة دي من تحت الخيط زي ما احنا شايفين، وهجيب معايا كمان شايفين طرف الخيط اللي احنا كنا سايبينه اللي هو الاساسي، هجيبه معايا في ظهر السلاسل زي ما احنا شايفين هو وطرف الخيط الجديد، بحيث ان انا ابتدي اخفيه بدون ما يكون باين معايا في الوحدة ويديني شكل مش لطيف. اول حاجة هعملها هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هبتدي ارتفع كده 1 2 3 سلسلة، وبعتبرهم معايا عمود بلفة في المكان دوت او في الفراغ دوت. هاجي ابتدي اعمل كمان داخل الفراغ دوت كمان 3 عمود بلفة. معايا حلقة بلف الخيط بيبقى حلقتين، هدخل تحت الفراغ بتاعي الف الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج من حلقتين. كده 1 2 3. بعد ما خلصت 3 غرزة عمود بلفة ومعايا كمان سلاسل الارتفاع يبقوا 4، هرتفع 3 سلسلة 1 2 3 سلسلة، وهدخل تاني في نفس الفراغ هشتغل كمان 4 عمود بلفة. طب اشمعنى اشتغلت هنا 3؟ لاني عملت سلاسل الارتفاع واعتبرتهم عمود، اذا المجموع معايا في النهاية 4 غرزة عمود بلفة. هدخل تاني تحت نفس الفراغ واشتغل 4 عمود بلفة. كده 1 2 3 4. بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو اتكونت عندي اول زاوية من زوايا المربع. وطبعا دوت المربع ده بيكون على وردة دائرية زي ما احنا شايفين، يعني بدايتي كانت مجرد شكل دائري وبعد كده ببتدي اكون منه شكل مربع. طيب بعد كده هعمل هشتغل سلسلتين 1 2، وهروح للفراغ اللي بعده، الفراغ اللي فيه 5 سلاسل دول، وهدخل وهعمل غرزة حشو في المنتصف كده. بعد كده هعمل هاخد 1 2 3 4 5، وهسيب المسافة الشغل بتاعي هنا. هكتفي طبعا ان انا اشتغلت على الخيط اللي ورا ده كفاية كده، وبعد كده هبتدي انضفه واقصه. بعد ما اشتغلت 5 حشو وبعد كده 5 سلسلة، هروح للفراغ دوت وهشغل كمان غرزة حشو. هرجع سلسلتين 1 2، واروح بقى للفراغ اللي بعده اشتغل 4 غرزة عمود بلفة. 1 2 3 4. 3 سلسلة 1 2 3، وارجع تاني داخل الفراغ دوت اشتغل 4 عمود بلفة. 1 2 3 4. كده بدأنا نكون تاني زاوية من المربع بتاعنا زي ما احنا شايفين. ارجع تاني سلسلتين 1 2، وهنزل عند الفراغ دوت تحت السلاسل واشغل حشو.
ارجع 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، واروح للفراغ اللي بعده اشغل حشو سلسلتين، 1 2، ونروح للفراغ اللي بعده ونكون 4 عمود بلفة، 3 سلسلة، 4 عمود بلفة كده، 1 2 3 4. هرجع تاني 3 سلسلة، 1 2 3، وتاني في نفس الفراغ 1 2 3 4. كونا كده الزاوية رقم 3، وابتدى يتكون معايا المربع. بعد ما كان معايا وردة بشكل دائري، اصبح دلوقتي انا بشتغل على شكل مربع. سلسلتين، 1 2، وهروح للسلاسل اللي بعدها الفراغ اللي بعده ونشغل حشو. بعد كده 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، واروح للفراغ اللي بعده اشغل حشو. بعد كده 2 سلسلة، 1 2، وهروح للفراغ اللي بعده واكون 4 عمود بلفة، وارجع اكرر نفس اللي انا عملته طبعا لغاية ما بوصل للنهاية. بقفل بغرزة منزلقة، وطبعا هرجع لكم تاني نكمل النهاية مع بعض. رجعت لكم تاني بالشكل ده كده. خلاص خلصت المربع بتاعي. في نهاية الراوند بتاعي هاجي عند تالت سلسلة ارتفاع وبدخل وبقفل بغرزة منزلقة. بعد كده من نفس المكان اللي انا واقفة فيه هرتفع 3 سلسلة وهعتبرهم عمود بلفة كده، 1 2 3. هيتبقى لي 3 عمود بلفة هشتغل فوقيهم 3 عمود بلفة كده، 1 2 3. بعد كده هيقابلني الثلاث سلاسل هشتغل فوقيهم كمان 3 عمود بلفة في نفس الفراغ ده، 1 2 3. كده انا اشتغلت كام؟ اشتغلت 3 سلسلة واعتبرتهم عمود، وبعد كده 3 عمود بلفة يعني 4، وبعد كده اشتغلت 3 عمود بلفة داخل الثلاث سلاسل. هرجع هاخد 3 سلاسل تاني مسافة، 1 2 3، وتاني في نفس الفراغ اللي هو فيه الثلاث سلاسل بشتغل كمان 3 عمود بلفة. ده 1 2 3. هيقابلني 4 عمود بلفة بشتغل فوقيهم 4 عمود بلفة كده، 1 2 3 4. بعد ما خلصت 4 عمود بلفة انا كده اكون اشتغلت فوق الزاوية بتاعتي طبعا، وعملت التزايد بتاع اللي احنا عملناه زي ما احنا شايفين، لاني انا محتاجة ان انا اكبر طبعا حجم المربع. فاذا احنا العدد اللي زودناه في المكان دوت هيزود لي حجم المربع اللي احنا بنشتغل. بعد كده بشتغل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وهروح اشتغل فين؟ انا طبعا ماليش علاقة بالسلسلتين ولا بغرزة الحشو، هروح في منتصف ال5 سلاسل وهشغل غرزة حشو بالشكل ده اهو. زي ما احنا شايفين ابتديت اشبك المكان ده. بعد كده كمان 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وهنروح نشتغل فين؟ هنروح نشتغل على ال4 عمود بلفة اللي جايين كده، 1 عمود بلفة، وفوق التاني 2، والتالت فوقيه عمود 3، ورقم 4 فوقيه عمود
يبقى 4. هرجع هيقابلني الثلاث سلاسل دول بشتغل فوقيهم 3 عمود بلفة، 1 2 3. ارجع اخد 3 سلسلة، 1 2 3. تاني في نفس الفراغ هو بشتغل كمان 3 عمود بلفة، يبقى 1 2 3. اصبح مفيش قدامي غير ال4 عمود بلفة دول بشتغل فوقيهم 4 عمود بلفة. ده 1 2 3 4. بعد ما خلصت ال4 عمود بلفة هيكون عندي المكان دوت اللي فيه السلاسل برتفع 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. وهروح فين؟ هنسيب السلسلتين وهنسيب الحشو ونروح للسلاسل ال5 بدخل تحتها في المنتصف وبشغل غرزة حشو. هرجع تاني اكون 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، واروح للزاوية دي وببتدي اشتغل عليها بالظبط زي الزاويتين اللي احنا اشتغلناهم مع بعض زي ما احنا شايفين اهو، اني بشتغل على ال4 عمود 4 عمود، وبعد كده في الفراغ اللي فيه 3 سلاسل بشتغل 3 عمود وارجع 3 سلاسل 3 عمود وارجع تاني 4 عمود، وبكمل 5 سلسلة حشو 5 سلسلة، وهكذا طبعا لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. هكمل وارجع لكم. بالشكل ده بيكون خلص الراوند بتاعي. بقفله بغرزة منزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع بالشكل ده اهو. طيب الراوند اللي جاي برتفع من نفس المكان اللي انا فيه، بسم الله كده، 1 2 3 سلسلة، وبعتبرهم اول عمود بلفة موجود معايا في المكان. طيب هيقابلني كام بقى عمود؟ 1 2 3 4 5 6. هشتغل فوقيهم 6 عمود بلفة، بحيث ان في النهاية المجموع بتاعي كله هيكون 7 غرزة عمود بلفة. نعتبر الثلاث سلاسل 1، يبقى كده 2 3 4 5 6 7. اصبح كده احنا ارتفعنا 3 سلاسل واعتبرناها عمود بلفة، بعد كده اشتغلنا 6 عمود بلفة فوق 6 عمود بلفة. بعد كده هيقابلني الثلاث سلاسل دول هشتغل فوقيهم 3 عمود بلفة. ده 1 2 3 وثلاث سلاسل، 1 2 3. هرجع تاني في نفس الفراغ فوق الثلاث سلاسل بشتغل كمان 3 عمود بلفة، 1 2 3. ارجع هيقابلني 7 غرزة عمود بلفة كده، 1 2 3 4 5 6 7. بشتغل فوقيهم غرزة 7 غرزة عمود بلفة زيهم. ده 1 2 3 4 5 6 7. بعد ما خلصت الزاوية بتاعتي زي ما احنا شايفينها اهي بالشكل ده، هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وهروح للخمس سلاسل بتوعي هشغل فوقيهم غرزة حشو في المنتصف. هرجع هاخد 5 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5، وهنروح للخمس سلاسل التانيين ونشغل فوقيهم غرزة حشو في المنتصف. ارجع تاني اخد 3 سلسلة، 1 2 3. هيقابلني السبع غرزة عمود بلفة. ده 1 2 3 4 5 6 7. بشتغل فوقيهم تاني 7 غرزة عمود بلفة كده، 1
طبعا الجزء بتاعنا ده اهو شكله يكون ده شكله زي ما احنا شايفين. 2 3 4 5 6 7. اصبح قابلني دلوقتي ايه الثلاث سلاسل، هنروح نشتغل فوقيهم 3 عمود بلفة. 1 2 3 وهاخد 3 سلسلة. 1 2 3 وتاني فوق الثلاث سلاسل برجع اشتغل كمان 3 عمود بلفة. 1 2 3 هيقابلني 7 غرزة عمود بلفة، بلف الخيط على الإبرة وكده. 1 2 3 4 5 6 7 بشتغل فوقيهم 7 غرزة عمود بلفة كده. 1 2 3 4 5 6 7. بعد ما خلصت الزاوية باخد 3 سلسلة مسافة. 1 2 3 ودي الخمس سلاسل اللي تحت، باجي في المنتصف كده وبعمل غرزة حشو. بعد كده 5 سلسلة. 1 2 3 4 5 هنروح للخمس سلاسل اللي بعدهم في المنتصف نعمل غرزة حشو. ارجع تاني 3 سلسلة. 1 2 3 وهروح فوق الاعمدة دي نشغل فوق كل عمود منهم من السبع دول غرزة عمود بلفة. وبعد كده طبعا هيقابلني الثلاث سلاسل، هشغل 3 عمود بلفة 3 سلسلة 3 عمود بلفة وارجع تاني على السبعة دول بشغل كمان 7 غرزة عمود بلفة. بكمل طبعا الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة لغاية ما بوصل الى النهاية، وفي النهاية خالص بقفل بغرزة منزلقة في اول سلسلة في اول سلسلة طبعا من فوق عندي هنا، لكن ثالث سلسلة ارتفاع بالنسبة لاول عمود عندي موجود. دي طبعا فكرة الفيديو النهاردة، ان انا طبعا بكمل المربع بتاعي زي ما احنا شايفين بالشكل ده. وفي الفيديو اللي جاي ان شاء الله هنكمل مع بعض ازاي نشبك المربع دوت ونعمل منه مفرش سفرة جميل او مفرش ترابيزة جميل بطريقة سهلة جدا وبسيطة. اتمنى النهاردة فكرة الفيديو تنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.